مونية وديكي بيت المأمور عشان فرشت على حاجة عمرك ما شفتيها ولا حتشوفيه هيا ما كنا كيدا اسمها البيانة سودة ولها صواب عبيدة اول الست ما تلمسها تقولي ستين حاجان تسمعي كروارات الدنيا كلتها وطب لي ايه ومزازيك ايه طب بنت المأمورة عندها فلغراب وده يبقى اهدا كمان حاجة كده هزى يا كرس الحلوة السمسمية اول ما تشكيها بالابرة ايه الغني لعنى انا بصيت لقيت واحدة بتغني وانا الوحدي في القوضة بلت على طول القوضة مسكولة وغمية ايه اقل المهندس فهمني ما هياني من غرامياني غرامين يا بيت انت عشدت المهندة هادي الغنوة اللي في القرس المعاملت امي صباح الخير صباح الخير يا منا بانجور يا منا ايش بتقولي بقولك صباح الخير بالفرنسان ويش هاد يام تستاني مكاسم تستاني مكاسم يا دلعيب احنا واجهك دي متل بنات البانضر لكن برضو الحيش مع واجبة اخ لو شافك خالي جابر كدي كان قطع رقبتك ورتاح يقطع رقبتها على ويش يا منا عشان لسها متل بنات البانضر لا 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 اقلع اقلع الهدمة دي خلونا يفسي الوبلادنا ها صمنوني بفتاقين جوي جوي يا منا ادي المجموطول قاعدته كاكرة وضحك ومرتو ست الحوالم وابنتو طايرة بي يا طيب الحمد لله وانت يا هنال ما قلت لما انت بستراحة ولا رضا ها وام المهندس طيبة وزينة اليومين اللي قاعدتهم معاى قصدك تقول اي يا هنالد؟ قصد اقول يا قصد اقول اصلها اصلها بنتها الكبيرة مالها كيف وقاش قاعدة الوحيدك هناك؟ يا عيبة شو؟ الستة حترد من مصر بعد يومين والمهندس مهارة بطول بيمر وما بيرجع البيت اللي خاطف لولا الملا ما كان قول لك اقعتي ولا ترجع مهار مراجعة وانا كل يوم بستنظرها حسب على نفسك يا هنالد الدنيا منها امان يا بنتي اختم مني يا اماي وفات شهور بلدنا واللي فات مدوا وصاروا زي الحلم والحلم اتناسوا راع العيشة الجديدة ولفت عليها ونسيت الجديد الستة علمتني كتير شغل الدار والتفصيل وشغل الابرة خديجة علمتني الاراية يا سلام اما كانت تجعد جبالي هي تجرى ونسمع بتقول ايه كان بتهيأ لي ساعتها اني في دنيا غير الدنيا ومع ناس غير الناس قالت له ودموعها تسح على خدها هكذا تتخلى عني واين زهب حبك العظيم واجابها والجفاء ملء صوتك لا تتحدثي عن الحب ان الذي بيننا لم يكن حبا قالت له والبكاء يمزق صوتها ولكنك باسم الحب طلبت كل شيء اجابها خدعتك والرجل لا يعطي حياته للمرأة التي طرد ان تقطع ولا يصدق ان التي تفرط له لا تفرط لسواها وذهب ولم يعط وقررت ثميرة ان تعاقب نفسها بالموت لانها رضيت ان تخضع واتجهت الى النهر رمت نفسها مش عارف انخوشها مصر انت بخبت كتاب والنبي يا ليلة يا ليلة يا ليلة يا ليلة انا عجبي على غزالة بيجري وراها جبان بالاسم صياد وبالفعل خاسس وجبان يا سلام يا ستة هندي هانم شاعة باستنظرك هذا الصحونة لحد ما كليت وتريكي ترجى الود وقعدة هنا اصلا جهتي بدري يا ام قباري باك يا ليلة يا هندي هندي تكلمي باك يا ليلة لا شيء اما شكا علي الحالو بنبى علي اماي اختي باك يا ليلة تبكوا على امو كل جي ما ترتاح يا قادر يا كريم هو خبر ايه انت بتعملي ايه هاجين من هنا قفايانا اللي كان هاجين هنروح لفين بلاد الله واسع هو حصل ايه فهميني يا اماي اللي حصل ما ينجال يا ايه حصل ايه الشر اللي خارجين منه وهجين هالها هندي ليه باصة للسماع على طول نهارها هم ويلة وطول لها قلقاني وما بترتاح خبري يا هندي مزاهمة وليلة نهارك على دا الحال الدنيا مجفلة في وشي ويا ويلي من غضب الله راح متوسع يا هندي ايه اللي تعبك يا اختي ما تخليش في قلبك شاي تكتمي سرت عن اختك اماي يا ما كان ودي اسمع من هاك المزين تواسيني ولا تخفف علي امني لساك صغيرة مشاهلة وويلة معاك يويلة ودي اقولك على كل حاجة لكن خايفة لكم بعتدي على سنك ولو سكت اخبرتها لتوقع في اللي وقحت فيه وتشرب المر وانت فكرة حلو هندي ايوح تكوني وشي منك في الضراب يا هندي الهندس سر هندي عرفته خدعوها بالحب مكتش مصدق المصدور في الكتب وبيقول ان الحب شدى وندم وخوف دلوقتي صدقت صدقت ان الحب شرف ماسا الخير ماسا الخير اغراب يا عمدا طمعنيني فكرة ما تبايتنا عندك اهلا وسهلا يا سيد يا مرحب البيت بيتكم يا حسنين نعم يا عمد دخل الضيوف وشوف راحتهم وجهز لهم العشا جواه حافظ ربنا يكرمك تسرين ديافتنا طاولت عند العمدة كل ما كنت تسأل ام ماي رايحين فيه منتظرين ايه ليه بتراقب الطريق كانت تسكت دايمان ساكدة سكتها كان بيعزب اختي وبيعزبني الخوف كان مالي قلوبنا وفي كل طلعت شمس كنت بس اروحي يا ترى ايه مخبّلنا اليوم الجديد موسيقى موسيقى موسيقى